عاملين ايه يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. كل سنة وانتوا طيبين. طبعا بنكمل السلسلة بتاعت العيد الكبير، كل سنة وانتوا طيبين. النهاردة هعمل لكم رقاق. طبعا الرقاق كل بيت مصري اصيل عارفه. انا جايبة معايا المرة دي رقاق فيه منه مستطيل وفيه مدور على حسب ما انتي عايزة. بس انا غيرت المرة دي وجبت الرقاق اللي هو البيتي، يعني مش اللي هو معمول بالمكن، لا معمول فلاحي. في ناس كتير هتعرفه، اللي مش عارفاه فلاحي ده يعني الفلاحين هي بتبقى خبزاه غير المكن، يعني غير اللي بيبقى في الفرن. الفرق ما بينهم ايه؟ الفرق اللي هو ايه، البلدي ده اللي هو الفلاحي مش بيشرب شوربة كتير. تمام. انا هنا كنت بعصج اللحمة، كان معايا نص كيلو لحمة وكان كيلو رقاق. حطيت طبعا معلقتين سمنة حلوين كده وشوية زيت. عطيت اللحمة صدمة الاول. اي لحوم يا جماعة لازم تدي اللحمة بتاعتك صدمة الاول. وبعد كده اول ما خدت صدمة وغيرت لونها نزلت بالبصل بتاعي. كنت بشرح حوالي 3 بصلات كده حلوين كبار ياخدوا تشويحة يا قمر. وبعد كده هبتدي ابهر بقى اللحمة بتاعتي. شوية ملح، شوية فلفل اسمر، السبع بهارات، وحطيت قرفة، معلقة صغيرة قوي قرفة. طعمي اللحمة بالقرفة وشوفي إيه الطعم، هيبقى في حتة تانية خالص. تمام. وحطيت جوز الطيب اساسي معايا برضو في اللحوم، وبهارات لحمة جاهزة. دي البهارات اللي ممكن تحطيها على اي لحوم، وممكن تضيفي كبابة صيني، بس انا ايه ما حبيتش يعني ايه، اكتفيت باللي انا حطيته ده. ملح، فلفل اسمر، سبع بهارات، بهارات لحمة، قرفة صغيرة، وجوز الطيب بشرة كده بسيطة. تمام. وبديها تقليبة زي ما احنا شايفين كده. وعلى فكرة البصل بتاع اللي انا حطيته عليها ده، انا فرمه معاه قرن فلفل اخضر كده بيديها تست حلوة قوي برضو. قبل ما اطفي عليها مقطعه طماطميه كده زي ما احنا شايفين قطع صغيره، وبقلبها معاها. الطماطم دي يا جماعه بتسكر اللحمه بتاعتك. التست بتاعها بيبقى حلو قوي قوي في اللحمه لما بتعصجيها. بصوا الجمال، هتبقى جوسي وزي العسل. امشي ورايا كده والله هخليكي تاكلي احلى رقاق ممكن تعمليه في البيت. هنا الطبق بتاعي انا اخترته طبعا مدور على حسب رسمة الرقاق بتاعي. ممكن لو مستطيل هاتي حاجة مستطيل. انا شفت حاجة واسعة كده، لقيت الطبق ده حلو معايا، هيتحط فيه الرقاق مرتاح يعني. الطبق اللي معايا الصغير ده حاطه فيه سمنة، ويا سلام بقى لو سمنة بلدي ما اقولكيش، وشوية زيت. برضو لقيت الصينية بتاعتي دي هي نفس الحجم، لازم تقيسي قبل ايه ما تعملي. زي ما احنا شايفين انا حطيت الشوربة بتاعتي وحطيت عليها شوية لبن صغيرين حوالي ربع كوباية، وواحدة واحدة كده طبعا بغطسها في الشوربة. بعمل لها شاور بالشوربة واللبن اللي انا عاملاها، وما بين كل ايه رقتين كده بدهن دهنة السمنة اللي انا حطاها بشوية الزيت. هفضل كده، لو تلاحظوا تحسوا اللي هو قابب ولسه ناشف. عايزه اقولك طعمه تحفه، يعني هو فعلا كنت حاسه اللي هو لسه عايز يتشرب كمان، بس لا، صدقوني هي دي الطريقه. واضغطي عليه بس بسيط عشان ما يتكسرش، يعني بلاش تضغطي عليه قوي. انا هفضل اعمل رقات كده، وبعد كده بنص الكميه، يعني نص كميه الرقاق بتاعتي. بعد كده احط بقى اللحمه بتاعتي كده افردها على الصينيه. بصوا تحسوا ان الصينيه خلاص هيقع منها الحاجه، بس صدقوني لا يا جماعه، هو بيبقى طري على فكره، بس هو ايه تحس اللي هو قابب شويه بس. هكمل بقيه الكميه بتاعتي زي ما حطيت نفس العدد تحت نفس العدد فوق، وبيبقى في النص اللحمه. تمام. انا هنا كنت جايبه كيلو، وما شاء الله عملته كان طعمه زي العسل ومورق وتحفه. السمنه اللي انا بحطها ما بين كل رقتين دي بتديله توريقه حلوه قوي من جوه. تمام. وفي نفس الوقت ما مش من كل رئه واحده، لا كل رئتين عشان ما يبقاش دسم قوي. بعد ما خلصت بقيه الخليط اللي انا عاملاه بقى اللي هو الشوربه واللبن اللي اتبقى، زي ما انتم شايفين بضغط كده ضغطه في النص عشان ما يتقلبش، ايه بقلب السائل ده عليه. بصوا بايدي كده بحاول ان انا ايه اظبط الصينيه. لو وصلتي لحد هنا يا قمر متنسيش تدعمي اختك باللايك والشير والاشتراك في القناة. بصوا هنا كان خلاص ده بقى اللي على الوش. حطيت بقى كل السمنة بتاعتي كده عشان الوش بتاعه يتحمر ويبقى زي العسل. حسيت اللي هو طالع شوية كده، قمت ايه هقسمه بالسكينة من نص. سكينة رفيعة كده عندك، بصوا قسمته بس من نص، عشان والسكينة بتمشي فيه بكل سهولة على فكرة، بس مرضتش اقطعه كله، يعني انا قسمته بس كده عشان ايه ينام في الصينية شوية. وعلى الفرن بقى يا قمر، وهتشوفيه هيطلع شكله تحفة. بصوا اللهم بارك،
كان تحفة حقيقي بجد والله العظيم، كان طعمه حلو قوي وهو سخن. بتغطيه طبعا، عاملة معاه سلطة الطحينة وكنت سلقة لحمة وكان فيه شوربة. غطيته زي ما احنا شايفين عشان البخار ما يخلوش نشف من فوق، يخليه كله طري. بصوا انا هنا كان لسه سخن برضو، بس قطعته التقطيعة دي اللي هي المثلثات، قطعيه زي ما انت عايزة. هشيل واحدة قدامكم دلوقتي وهوريكم هيبقى عامل ازاي من تحت ومن فوق، هيبقى ما شاء الله تحفة. يا ريت كل حبايبي واخواتي يجربوه ويكتبوا لي في التعليقات رأيكم فيه عامل ازاي. بصوا انا قطعته بالمنظر ده وهوريكم بقى لما اشيل واحدة. بصوا ما شاء الله تحفة. وانا مع ان كان سخن جدا بس همسكها. بصوا انا بحاول عايزة اوريها لكم من تحت. بصوا التحميرة كان ما شاء الله زي العسل وطري، وبصوا في حتة تانية خالص.